شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم مشروع تعبئة كيماويات زراعية. المشروع عبارة عن مكانتين. المكنة الأولى ماكينة تعبئة حبوب وزنية نص أوتوماتيك موديل 904 ماركة المهندس منسي. وبعد ما نقوم بتعبئة ووزن المنتج بتاعنا على ماكينة تعبئة الحبوب الوزنية، هنقوم بعد كده بالحام الكيس على ماكينة لحام سير رأسي موديل 303 ماركة المهندس منسي. نبدأ نشرح ماكينة تعبئة الحبوب الوزنية نص اوتوماتيك. الماكينة سهلة الاستخدام، شغالة على كهرباء البيت العادية 220. جسم الماكينة مصنوع من الستانلس ستيل عالي الجودة، وجميع الأجزاء اللي بتتعامل مع المنتج مصنوعة من الستانلس ستيل عالي الجودة. عندي ده أدوس الماكينة اللي نحط فيه المنتج بتاعنا، والمنتج زي ما قلنا كيماويات زراعية. عندي فيشة الماكينة مزودة بفيوز داخلية لحمايتها من الارتفاع المفاجئ في التيار الكهربائي. وعندي ده زرار اون واوف بشغل وبفصل منه الماكينه. دي لوحه الماكينه. اول عداد خاص بالوزنه اللي انا عايزها، بقدر اظبطه من 20 جرام الى 1000 جرام او الى كيلو. تاني عداد خاص بالوزنه الفعليه للماكينه، يعني كده انا عندي وزنه داخل الماكينه. تالت عداد خاص بالانتاجيه او عدد الوزنات اللي تمت على الماكينه. بقدر اصفر العداد من خلال الزرار اللي في النص ده، وبقدر اعلي الوزنه من هنا او اقللها من الزرار ده زي ما قلنا من 20 جرام الى 1000 جرام. عندي 3 سرعات للماكينه، فاست وميدل وسلو، اعلى حاجه ووسط واقل حاجه. عندي ده زرار ستارت وده زرار ستوب. والزرار ده بقدر افتح من خلاله بوابه الماكينه عشان انزل الوزنه اللي جواها، او ممكن انزل وزنه من خلال دواسه القدم. يعني انا كده عندي وزنه داخل الماكينه، انزلها في الكيس من خلال دواسه القدم. بمجرد ما بدوس على الدواسه الوزنه بتنزل معايا داخل الكيس. وبمجرد ما الوزنه بتنزل الماكينه بتبدا بعد وزنه جديده. بس انا هوقف الوزنه عشان نلحم بعد كده الكيس على ماكينه لحام السير الرأسي. الماكينه شغاله برضو على كهرباء البيت العاديه 220. عندي ده زرار باور بشغل وبفصل منه الماكينه. الزرار ده خاص بالسخانات، الزرار ده خاص بالمروحه، والبكره دي بتتحكم لي في سرعه السير. عندي ده عداد حراري مدرج من 0 ل 300، بظبط الحراره بتاعته حسب خامه الكيس اللي معايا. ببدا اعمل التجربه.